اليوم رجعت لكم بفيديو جديد، وفيديو اليوم مثل ما قرأتوا بالعنوان YouTuber تحكمت فيها ليوم كامل. وال YouTuber هاي هي بيلا. طبعا القناة تبعتها في صندوق الوصف، اللي مو مشترك يروح يشترك. وبس بس قبل ما نبدأ الفيديو بدي اقول شغلة، الفكرة ما أنا فكرتي، الفكرة فكرة دعاء، وكمان قناة دعاء موجودة بصندوق الوصف، فكمان اللي مو مشترك فيها يروح يشترك، بس مشان ما حدا يقول لي عم تأدي او هيك شي، تمام؟ وبس يلا بينا نبدأ الفيديو. بس قبل ما نبدأ ما تنسوا تحطوا ال like وال share وال subscribe، خلونا نوصل 300 مشترك قبل نهاية الشهر. بعرف انه انتو قدها وقدود. وبس يلا بينا نبدأ. طبعا مثل ما قلت لكم بيلا اتحكمت فيه يوم كامل، فالله يستر. فانا اول شي بعثت لها انه يعني شو البس او شو اللون، فلنشوف شو ردت. طبعا مثل ما شفتوا انه بيلا حكت لي البس اللبس الازرق فمن الباقات، فانا تقريبا قصدها انه البس كل من فوق لتحت ازرق، حاسه شكلها حيطلع عبط قوي. طيب okay رح البس وارجع. Guys هذا ال look، حاسه شكلي حرفيا يعني من فوق ومن تحت حلو. التنوره بقى ال skirt مخربه كل شي، يعني يا ربي، يعني حرفيا هيك حظي بالتحديات هدول، ما بعرف كيف. خلينا هاديين هاديين يا رهف، كوني هادية، ويلا نشوف شو رح نفطر. نفتح اللابتوب. Okay، وطبعا رح اعرض لكم الشاشة. مثل ما قلت قالت لي افطر سمك. كيف بس افطر سمك؟ يعني انا السمك باكله مرة او مرتين بالسنة، مشان انه اصلا ما بحبه كتير، فشلون بقى بدي افطره؟ اوه يا قلبي. طيب okay نروح نفطر سمك ونطبخ سمك. شوفوا انا بقدر افطر سوشي يا ربي. يعني الواحد بيفطر مكدوس عنا بسوريا، زعتر زيت وزعتر، هيك ما بيفطر سمك. Oh my God، لنشوف لنا سمكة. احترت انا نوع سمك اطبخ يعني او اعمل. خلص رح اعمل هاي، تعتبر سمكة صراحة، ما في غير هاي لقيتها بالثلاجة فرح احط هاي، وتعتبر سمكة يعني فعادي so easy. يلا رح اطبخها وارجع. هلا عملت السمك فرح اكله. طبعا هي ما كتبت لي شو اشرب معه، فما حاشرب معه شي يعني. فيلا بسم الله، ان شاء الله يطلع طيب. إيه. يا ربي نسيت احط ملح. رح اكله وارجع لكم. Guys انا هلا اكلت السمك الحمد لله، وهلا رح نشوف الطلب الثاني. طبعا مثل ما شفتوا يا اشتغل في مركز شرطة يا طلع موهبتي بالرسم، وانا المواهب المدفونة عندي ما بدي اطلعها، فرح مثل الشاطرين رح نروح نشتغل في مركز شرطة. هم كلهم ساعتين، بعرف انه يمكن نجيب العيد بس الله يستر. ويلا ننزل. انا بس شلون حنزل بهذا المنظر؟ الله يسامحك بيلا. يلا يلا كله تحدي يعني عادي easy، الحياة حلوة. هن كلهم ساعتين يا رهف، انت في مرة اشتغلت في بنك فما تتوتري، هن ساعتين ندخل ونطلع ونشوف الطلب الثاني بس. يلا. I guess I'm lonely. Пусть всё будет как решит Монолог твоей души. Lonely, lonely. I guess I'm lonely. Ты Венера, я Земля. Ева, я любила тебя. اوه واخيرا خلصت. نشوف الطلب الثاني. ما شفتوا كتبت لي بعدين اجي لامك الجليات. رح نجي الجليات، يعني نرجع على البيت ونجي الجليات. لا يا رب، يعني ما بكفي اللي على الطاولة، لا كمان في هون. اوه شوفوا guys انا رح اجي الجليات وارجع لكم. Okay guys واخيرا خلصت الجليات، وهلا لنشوف الطلب الثاني. Okay طبعا مثل ما شفتوا هي طلبت مني انه ال YouTuber اللي تحكمت فيه اطلع معها، فهلا اكيد رح اطلع معها يعني انه هي تحكمت فيني. فيلا بقى نطلع ورح فرجيكم شوي من الطلعة طبعا. و يلا guys، الساعة هلا عنا 7. oh my god، انا شفت اول طلب يعني الثاني، واللي هو انه ارجع الساعة 7، ف oh my god، let's go بس لنكمل الطلب طبعا. يعني بسم الله. okay تمام، طلب سهل. قايلة انه ارجع مثل ما قلت لكم الساعة 7، بعدين اتغدى دجاج وزبادي. السؤال، هي قصدها بالزبادي اللي هو الحليب ولا اللبن العادي اللي بناكله ولا اللي بنشربه؟ عادي انا بساوي الاثنين يعني مع الدجاج وبس. وبعدين قالت لي ذاكر، يعني احنا خلصنا امتحانات، ليه ذاكري؟ استغفر الله. okay ماشي. وبعدين اعمل ماسكات واسترخي، وبعدين فرشي اسناني وانام. Okay هيك انا تمام. يلا ندخل البيت. ايوه مين؟ انا ماما. بدي افهم انت ليش تاخرتي هالدرجة؟ الساعة 7 على فكرة. اسفة ماما، يعني ما كان قصدي. شلون ما كان قصدك؟ انا لما كنت بعمرك ما كنت اطلع من البيت. ماما خلص اسفة. طيب اخر مرة ما تعيديها. حاضر حاضر. لا عدت على خير. هلا بقى رح نروح نعمل اكل، بس رح قيم الشنطة انه الصراحة صارت كتير مضايقتني يعني over. Okay اللي بس بقى ما نلعب او نغيره غير لما ننام. فيلا نروح نعمل الاكل. وهيك الغدا صار جاهز او العشاء يعني. حطيت حليب وزبادي مثل ما قالت. هلا ما بعرف اذا قصدها زبادي ولا حليب، انا حطيت الاثنين والدجاج. فنجيب الشوكة وندوق. يلا بسم الله. لا الصراحة كتير زاكي وكتير طيب وكل شي يعني. الحمد لله. وهلا رح نقوم نذاكر، بعدين رح اعمل ماسكات و skin care وهيك، بعدين افرش اسناني وانام. لا ان تحبب يا ربي، يعني انا نفسي اعرف انا شو دخلني تاريخ القدماء القدماء القدماء، يا ربي بس الله يصبرني حرفيا. وقال ان تحبب الرابع، يا ربي اذاكر اذاكر درس تاني. شوفوا شو لبست، حرفيا cute. وهلا يلا بقى بينا نعمل طبعا مثل ما انتم شايفين حطيت هذا الماسك، بعد ربع ساعة رح قيمه. وهلا بقى رح امسحه. وهلا رح اروح افرشي اسناني وانام، وطبعا غسل وشي. نروح خضرة شاكليني نشوة وشي خدودك حمرا وشي خدودك حمرا. يا ربي. ايه صح. وبس هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. اذا عجبكم ما تنسوا تحطوا ال like وال share وال subscribe، حطوا subscribe وفعلوا زر الجرس انه في كتير منكم مفعلينه. وبس هيك، سلام.